ويسعد لي مساكن يا متابعيني، شلونكن، شلون صحتكن؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد. اليوم إن شاء الله رح ساوي صينية بطاطا فروج. عندي هون جناح كيلو، طبعا غسلته ونضفته، وعندي هون بطاطا. هلا بس بدي اقطعها. إذا لأول مرة عم تشوفوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد، ولايكاتكم على الفيديو. وهون بعد ما قطعت البطاطا بهذا الشكل، هلا كمان رح احضر تبلة الفروج. وهون رح اجهز تبلة الفروج. هون رح ساوي التبلة البطاطا فروج. هون حطيت زيت، رح اضيف معلقة صغيرة توم، رح اضيف بهار، عندي هون ملح، عندي هون معلقة من بهارات الفروج، معلقة كمان فلفلة مش فلفلة حمرا، وراح احط محمرة، هون راح اخلطن. هون بعد ما خلطت المكونات مع بعضن حركتن، راح اضيفها فوق البطاطا وتبلة مع بعضن. بسم الله. هون بعد ما ضفت تبلة الفروج قلبتن مع بعضن. وهون عندي كمان رح تبل الفروج الجناح نفس تبلة البطاطا، رح تبلن مع بعض. وهون ضفت الدجاج والجناح وقلبتن مع بعضن. هلا بقى رح جيب صينية البطاطا عشان صف الجناح فوقها. بسم الله. وهون صفيت جناح فوق البطاطا. هلا رح احطها على الفرن. وهون طالعتها من الفرن، طبعا كانت تقريبا بقلب الفرن ساعة ونص سوت. وهون كن وصلنا لآخر نهاية الفيديو، إن شاء الله ينال إعجابكم. لا تنسوا إذا لأول مرة عم تشوفوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد، ولايكاتكم على الفيديو. شوفوا المنظر كتير بشهي.